سمي فواكه نجففها. يلا. عنب. العنب. نعم. وستمها، اذكري لي فاكهة نجففها. التين. التين صح، وهو أقوى احتمال، ومن حقك أن تقررين مع من نلعب، معكم أم معهم؟ ها؟ لا ويانا. لهم. ها؟ كيف ما بيش ناخذه؟ ها؟ يلا ناخذه احنا. ها؟ ايش بيك لعد عبد الله؟ والله ما ايش بيك انت؟ عليهم ما تريدني اجيك مو؟ ويلي. تفضل اخت مها، وتفضل اخ علي، اهلا وسهلا. فراولة فراولة. يلا يلا يلا. دقيقة، وين شنو ايش تحكين يا لا ايش ما شنو متى تحكين؟ فراولة مو سمعتك، ترى عندي 14 اذن.